Correction d'exercice numéro 9, une plaque triangulaire. Donc, la plaque triangulaire هذه عندها hauteur h ou largeur a. Donc, l'objectif نتاعنا هو la détermination de position de centre de gravité ou à la centre d'inertie ou à la centre de masse. Donc, démarche كيما العادة 6 étapes اللي متفاهمين فيهم. أول étape شنو هي الناتور du problème. Donc, problème surfacique. Donc, le masse هي sigma sur S. Avec نعرفوا إنه la surface بتاع plaque triangulaire هو la largeur fois l'auteur sur 2. Donc, A fois H sur 2. Donc, أحسن système de coordonnées نجم نستعملهم هما لهنا les systèmes de coordonnées X ou Y, donc les coordonnées cartésiennes avec Z égale à 0. Et donc, la surface élémentaire est dx fois dy. La variation du x أقل valeur تاخوها 0 أكثر valeur تاخوها a. La y أقل valeur تاخوها 0 أكثر valeur تاخوها h. Donc هذيك علاش x entre 0 a et y entre 0 et h. dm, donc l'élément d'intégration de masse dm هي sigma ds. Sigma هي m sur la surface. dx dy هي la surface élémentaire. Donc, surface, il y a A fois A sur 2. Donc, tire l'inversion. Donc, toi, les deuxièmes sur A fois H, dx, dy. باهي. لهنا عنا باش نطلعوا زوج حاجات اللي هما الاكس جي والاي جي. الاكس جي والاي جي. دونك اذا كان جات الA قد الH معناها A راهو باش يكون هو باش يكون لاكس هذايا اللي تعدى من الميليو اللي هو البيسيكتريس نتاع اللونجل هذي. دونك هذاك باش يكون لاكس دي سيمتري معناها الاكس جي ايكال اي جي. ما في الكلام تاعنا احنا الا والاش ما همش كيف دونك لازم نحسبوا الاكس جي وحدها والاي جي وحدها. باهي. فما رومارك اخرى كانت تلاحظوا انه اذا كانت تتبدل معناها لهنا الاكس والاي عندهم علاقه ببعضهم خاطر كي ناخذوا بوان من هنا نلقاو انه اذا كانت باش تبدل الاكس اوتوماتيك تبدل الاي تبدل الاكس تبدل الاي. كل ما ناخذوا بوان على الدروات هذه باش نلقاو انه فما ريلاسيون ما بين الاكس والاي. هذاك علاش باش نخرجوا ليكواسيون نتاع الدروات هذه. ليكواسيون نتاع الدروات اللي تعطينا الريلاسيون ما بين الاي والاكس. دونك الاي ايكال البونت فوا اكس. دونك ا اكس بلس بي. دونك الA هي البونت نلقاوها موان اش سور ا. والبي اكس ايكال 0 وقت الاكس ايكال 0 الاي ايكال اش. وقت الاكس ايكال 0 الاي ايكال اش. دونك نعوضوا لهنا بزيرو باش تعطينا الاي ايكال بي ايكال اش. دونك لقينا ليكواسيون تاعنا y en fonction de x. Là où j'aurai l'équation x en fonction de y. C'est bon, ça va. Donc, démarche عادية جدا باش نعوضوا لهنا كيما العادة ال x j 1 sur m x dm باش نعوضوا الفالور نتاع dm بالكونتيتي نتاعها. وقت نوصلوا للسطر هذايا للليني هذايا في الليني هذايا قلنا انه x والدي x والدي y عندهم علاقة ببعضهم. احسن حاجة اذا كان باش نعمل الاكسبريسيون نتاع x دي x en fonction de y باش يديني ايكواسيون دو سكوند دوغري. دونك باش تطول عليا الكالكول. دونك احسن حاجة لهنا باش نعملوا الاكسبريسيون نتاع y en fonction de x. دونك le primitif نتاع dy entre 0 moins a sur a x plus h. Donc نتحصلوا على moins a sur a x plus h fois x dx. Donc نضربوا الكونتيتي هذه fois x. Donc باش نتحصلوا على moins a sur a x carré plus h dx dx. نعملوا البريميتيف نتاع الكونتيتي هذيا باش نلقاوها moins a sur 3a x cube plus h sur 2 x carré entre 0 et a. Donc نعوضوا بالa بعديك نعوضوا بالزيرو باش نتحصلوا في الاخر على x j ايكال a sur 3. نفس العملية هي بيدها باش نعملوها لهنا. اما المرة هذه في بلاصة انه باش نعمل الاكسبريسيون دو البريميتيف تاع y والاكسبريسيون تاع y en fonction de x نعمل الاكسبريسيون دو x en fonction de y. Calcul simple, نتحصلوا على YG égale H sur 3. Donc le centre d'inertie
d'une plaque triangulaire est égal à A sur 3 à x, H sur 3 à y et 0 à z.